القوة الضاربة، أقوى دولة في شمال إفريقيا، هي أكبر اقتصاد في إفريقيا. النيف والخسارة ركعتها مالي، كضرب، ما خلات ما دارت، ما خلات ما دارت. طيحت الطيارة ديال مالي وما خلات ما دارت حتى عيات، ركعتها مالي. مشات دابا ارسلت السفير ديالها لباماكو، يا باش تشوف مرغتها مالي، النيف ديالها مرغاتو في التراب. وحنا اقوى دولة، حنا ثالث، حتى ثالث قوة في افريقيا، قوة ضاربة، حنا هكا حنا هكا، ركعاتها مالي. مالي الله ما عندي ما يتسالها. شتي وكان الجزائر هو دابا غير الهضره اللي فيه بلا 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 بلا، ما والو، مساكن هما غير كيضحكوا على روسهم. وكان انا غير هكاك مزيان، ملي ركعتها مالي، حقاش كتقول هي ثالث اقتصاد عالمي وانا داير وانا فعال، وركعتها مالي. يا واش باش تعرف القوة الضاربة، واش ما في يدها والو، واش كتخدم غير بأوامر ماماها فرنسا. حنا الا خسر المغرب خسر في الربوع النهاية ماشي مشكل، المنتخب ديالنا الا خسر خسر في الربوع النهائي، واخا تحتفلوا ما والو. الربوع النهائي نتوما طحتوا مع الدور الاول، الدور الثاني فاش طحتوا. يا المغرب بعدا وصل الربوع النهاية، الا كاع جاب مرحبا به، حنا غنحتفلوا بالمنتخب ديالنا وغنحتفلوا به وصل الربوع النهائي. وانتم باش غتحتفلوا؟ باش احتفلتوا؟ باش غتحتفلوا؟ وليو ليا، ما انتم المنتخب ديالكم ما دار والو، الاقتصاد ديالكم ما دار والو، ما عرفت علاش احتفلتوا. خسر المغرب، راه الا خسر خسر في الربوع النهائي، واحتفلتوا لماماكم فرنسا غلبات المغرب، يا هذيك اللي قاتله فيكم المليون، مليون ونص شهيد. يا احتفلتوا بانه هو غلبات هذاك اللي غلبكم في الثوره، هذاك اللي غلبكم حتى حررتوا الارض ديالكم، فرحتوا. لا ديما المغرب، يا الحمد لله حنا ديما المغرب. وكان واش انا ما عرفت كيشجعوا فرنسا على المغرب وكيقولوا فرنسا قاتلاني فينا الشهداء، دايره فينا دايره فينا، وملي غلبت فرنسا احتفلوا مع ماماهم فرنسا. ياه او هكاك باش تشوف. وحنا راه كنشجعوا الجزائر، كنشجعوا المنتخب، لحقاش منتخب مسلم. يا ملي كيقولوا لنا المجاهدين داكشي، وهذيك فرنسا اللي دات الرؤوس ديال المجاهدين ودارتهم في المتحف، ملي غلباتنا عاوتاني ضحكوا وكيضحكوا هكاك ما مزيان. حنا خوكم مسلم كتشمت فيه. خسرنا مقابله، ما خسرنا اقتصاديا، ما خسرنا مقابله فين؟ في الربوع النهايه، والحمد لله. الله يكثر من حسادنا. قال لك اللي حفر شي حفره يوسعها، ما ربنا تكون ديالته. وديما المغرب الحمد لله. يا وليدي المملكه المغربيه، شوف كي دايره الخضوريه تما بحال الا جالس في سويسرا. شوف اللي تمتع ليا، باقي مدينه صغيره هذه تيزنيت، كيقولوا ليها تيزنيت في المغرب، يا اصغر مدينه وبخير ومعروفه بالفضه. وكنشكركم، واللي جا مرحبا به، تيزنيت راه زوينه. سيدي المملكه المغربيه، ديما ديما المغرب، ديما المغرب. شوف اوليدي، شوف شوف هكاك مرحبا. المصريين استقبلوا واحد المنتخب ديالهم في واحد الخلا تما، بحال الرساله، بحال داك يا واحد الاستقبال. ملي كنسمع المصر ومو الدنيا قلت واش بحال الجنه في الارض. شفت ملي استقبلوا داك المنتخب ديالهم اللي طلع الدور الثاني حتى هما، والخلا ما كاين والو، تبعوا الكلاغيله حتى تكرغلوا حتى هما. والخلا تعرف شنو هو الخلا؟ الخلا والقفار. فاش تستقبل المنتخب ديالهم يا باقي مصر في العهد ديال الفراعنه. كنشكركم، مرحبا، ديما المغرب، والله يعز المغرب ومرحبا بكم، مرحبا، كنشكركم بزاف.